انا سكينجبير، الحلق ديالك مجروح والكحبه قتلاتك، انا هو الحل. الحرورية ديالي كتدفي الصدر وكتسرح الحلق، مضغني شوية او ديرني في الحليب سخون وتفكر. انا العسل الحر، دواء لكل داء، فيك الكحه ولا ضرك حلقك، خذ معلقه مني مع الحامض وتفكرني. بغيتي الطاقة والقوه، انا هو المصدر الطبيعي ديالها. انا القرنفل، ضرسات العقل قتلاتك بالحريق، ما تحتاجش Doliprane، الزيت ديالي راه بنج طبيعي. انا الحامض، ملك ال vitamine C، كنصفي الدم وكنحيد العيا، عصرني في الماء دافي مع الصباح ولا ديرني في الشلاضه، انا هو السر ديال الصحة والنشاط. انا الحبة السوداء، الحبة ديال البركه، فيا الشفاء من كل داء الا الموت، قوي المناعة ديالك ب7 حبات كل صباح. انا صغيرة في الحجم ولكن مفعولي كبير. انا الزعتر، مالك الاعشاب، كتحس بكرشك منفوخه ولا الكحبه شاده، فيك كاس ديال اتاي بالزعتر كيداوي كلشي، انا هو الطبيب ديال الدار بلا rendez-vous. انا النافع، كرشك منفوخه بالغازات ولا كتحس بالمغص، كاس ديال اتاي بيا ولا مضغ شي حبيبات وغتهنى، انا صديق الامعاء بامتياز. انا لويزا، نهارك كان صعيب ومستريس، غير كاس سخون مني قبل ما تنعس وغتحس بالراحه، كنرخي الاعصاب وكنجيب لك نعسه ديال الملائكه. انا التومه، antibiotique طبيعي رقم 1، واخا ريحتي مجهده المفعول ديالي قوي بزاف، كنهبط ال tension وكنجري على الميكروبات والفيروسات، صحتك هي الاهم.